بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين. بطبيعة الحال اليوم دائما في إطار سلسلة الدروس اللي هي خاصة بنجارة الخشب والألمنيوم. تتم الموديول اللي هو خاص بلي ماشين، تتبع لي ماشين بيان سور. كما ما شفنا البريمير ماشين، اليوم غنطرقوا الماشين اللي هي توبي، أو نقدروا نقولوا بالعربية الآلة الدوام. فبيان سور لو توبي بيان سور سيت اون ماشين اللي هي من اهم لي ماشين اللي كاينه في النجاره. علاش؟ لان بفضلها انك تقدر تقص، تقدر انك دير بعض الزواقات في القنات، لي كاردورون لي فيور لي رينور، كلشي هادشي غنطرقوا ليه الان في هذه الحصه ديال اليوم. فاذا نبداو الموديل ديالنا، بيان سور لان دي ريغل فوندامونتال ا ريسبكتي لور un travail à toupie. Concernant l'utilisation de vitesses adaptées au travail en cours, il s'agit ici de vitesses de rotation, de vitesses linéaires et de vitesses aménagées. La toupie a une triste réputation. C'est un outil dangereux. Il est vrai que de nombreux toupilleurs ont pu connaître de graves mésaventures. Je m'excuse. Mésaventures, mais plutôt que de se priver d'une machine incontournable, bien sûr, pour qui veut travailler le bois, il semble préférable d'en connaître les risques et surtout les causes, toutes comme l'usage d'une voiture nécessite d'en connaître les commandes, mais aussi les pièges liés à son usage. Les systèmes كل هذا تقديم، يعني هنا غنتحدثوا على تقديم لي ريسك ديال التوبي وكذا. خلاصه من هذا الشيء كله بيان سور على انه هاد التوبي سيت اون ماشين اللي هي مهمه بزاف، ماشين تري تري امبورطون. كدير الخدامي كلشي، يعني كاين اللي كتقص بالعارض، كدير الزواقات لي رينور لي فيور، فهي انكونتورنابل كيف ما تقال الكلمه، والكلمه اللي هي صحيحه. Alors, précaution à prendre pour l'emploi de Tupi. L'utilisation des fraises dites sans recul ou anti-recul. Anti-recul يعني مضادة لأنه ترجع، لأنه ملي كتكون كتقطع في التوبي بعض الخطرات دوك لي بياس كيقدر على أنه يكون الروتور، داك الروتور يقدر أن ديك البياسات تقلب عليك وتضربك. فهاد الأنواع ديال الرينور، الرينور بيان سور باش نعرفو غير الرينور، باش نشرح شوية الرينور، لأن بعض الكلمات واخا كنقولوها خص ولا بدا توقف عندنا، ماشي كلشي الناس عارفين نفس المعنى ديال الحاجة. فالرينور رينور بحال هكا، بيان سور سي ان رينور qui est incontournable. Bien sûr, on va voir le rainure. Alors, bien sûr, on a الدخله ديالو، bien sûr شوفوا لا كوم باش تبان لنا الرينور هنا بهاد الطريقه هادي. هنا سا سي ان رينور، نديرو واخا شويه عرضتو ولكن ماشي مشكل باش يبان للجميع. هنا فبيان سور سا اون بو دير سي ان رينور. هذا رينور. بوركوا سي ان رينور؟ هكا الرينور اش كيدير؟ مديور باش يستقبل ليا شنو؟ يستقبل ليا لي بان والضغطات كونتر بلاك، ولا كيستقبل من كونتر بلاك، كيقدر انه يستقبل لنا هاد لي بياس اللي يكونوا هنا باش انه يستقبلهم. فبالتالي انه نقدر على انه ندير هاد العمليه هكا، ندير بيان سور سيليكسيون ترانسفيرسال هكا باش انه تقدر انه يدخل هنا. داكوغ، غير هو ملي كندخل هاد لو كونتر بلاك اللي كيدخل هنايا، فخاص تخلي واحد المسافه. هذيك المسافه اللي خاص تخليها من هنا، مثلا هنا غتخلي هنا، هذيك المسافه اللي كتخليها ديال الديلاتاسيون، واحد شويه ديال الديلاتاسيون ديال انه كيقدر كيوسع شويه. داكوغ، فيقدر كاين اللي ما غاديش يبان ليه الشكل بحال هكا، يعني نقدر نوضحو اكثر. لي كوب غير باش تفهم شنو هو اون كوب، لي كوب سا سو برون كوم سا، لي كوب بحال هكا نوصلوا باش نكملوا العمليه. لي كوب مثلا هنا هادي بيان سور كوم سا، ça c'est une pièce comme ça c'est une pièce bien sûr rainurée.
هكا وهنا تما غادي هكا حتى لهنا ونحبس باش نكمل. بالك اون بياس ا رينيوري. بيان سور عندنا هنا هذا مثلا باش نكونو كاع سيريو شويه باش تبان لنا الرينيور. هذا داخل في الديسان يعني سو سي بو برون ان بتي بو دو ديسان باسكو الديسان ا كوم سا نو هنا المقطع. هنا خص يبان لينا المقطعيه. شنو هي المقطعيه؟ هادو مقطعين. المقطع ديال النجاره ها هو اللي غادي يبان لنا باللون الاسود سي بوسيبل شويه تكون غليظه لانه كتبان شوفو هاكا ماشي كويس اكسكيوز باسكو هنا صافي شويه ها هي مقطعي. هذا كتسمى مقطع. باش تبان لي مقطع خص ندورها بحال هكا نديرها هكا في الديسان. حنا شويه بحال كنهضرو في الديسان كنهضرو ميم طون تشوبي هكا. حنا شويه سي ان كوب دو بوا داكوغ. الوغ سا سي ان كوب دو بوا. نقدرو نديرو هنا نزيدو بحال هكا باش يبان لنا بانه خشب كوم سا اخر. الا كندير خطوط هكا باش يبان بانه البوا. المهم ليسونسيال سا سي ان رينيور. ليسونسيال سا سي ان رينيور بور رينيور يعني سا سي ان رينيور بور نو با سو باتر. فيور لا. فيور اش كنديرو بحال كنشدو هادي اللي درنا هنايا هادي هكذا هكا حطو البان مزيان. ها هي فيور لا. حنا درنا هنا الكونتراديكسيون سي با ترونسبارون. اون با بروندر ترونسبارون كوم سا. Alors ça c'est transparent maintenant. Qui le rainure, ça se prend comme ça. Je vais effacer. Supprimer. Non, supprimer avec le blanc. D'accord. طريقة أخرى. contraire. Essentiel de la طريقة أخرى. درنا الرومبليساج. داكشي عرفت. درنا un petit peu remplissage. La sélection rectangulaire. Ce qu'on a fait. Le remplissage. C'est pas ça. Ce qu'on veut, c'est pas ça. Alors, l'essentiel هو كتحيد هاد البلاصة هادي لأن هاد لابارتي هادي كنحاولو نحيدوها. يعني هنا باش تكون عندنا بيفوطون. سيليكسيوني. ليسونسيال كيقلت لكم انه مازال ما عطاتناش هادي. بيان سور نشوفو اخر محاولة. اذا هادي سي كوبي. ليسونسيال هاد لابارتي هادي كتحيد. حنا كتكون لا فيور ماشي بحال رينير. يعني هادي الا كانت رينير بحال هكا فيورا راه يمكن الناس راهما عارفين. الناس اللي فاهمين لا فيوراج كومون سا سفي راه فاهمين سي كوا اون فيور. داكوغ نرجعو للدرس ديالنا. بيان سور الديسان سا برون با ان تي بو دي طون ولكن فقط من اجل الشرح. هذا سي الرينيور. يعني سو لا دونتيغ ديال رينيور. بيان سور لاحظ بانه لا دونتيغ ديال رينيور هنايا السنان ديال الرينيور راه السنان اللي كيكونوا غلاض شويه. يعني ما تكونش غلط سنان غلاض. داكوغ. هاد السنان اللي كيكونوا غلاض بيان سور هما كيلعبوا الدور ديال لا فواياج باش ما يخليكش انك تشكل. اولا الرينيور غالبا كيكون صغير و الفو ادابتي لو فيتاس ديالو مع الفيتاس ديال التوبي. الوغ هنا فين كاين عندنا اون غرون مورسو ولا اون غرون اوس graphique de vitesse de coupe او لا السرعه ديال الدوران. لو فيتاس سرعه القطع. جو ميكسكوز. الوغ سرعه القطع شنو هي سرعه القطع؟ يعني ملي كنبدا نقص شحال كنقص بالمتر. داكوغ. يعني كنحددو شحال من دوره في المتر كدير باش نقص. Consultez ce graphique pour utiliser toujours les outils à vitesse à portée à l'heure